بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اختيار هذه السورة التي سنتدبر فيها بإذن الله تعالى في هذين الدرسين جاء بعد شيء من التفكير. هي سورة التغابن، وهي السورة الوحيدة في كتاب الله عز وجل التي ذكر فيها التغابن ككلمة وكمفهوم بهذا الحضور الذي هو في السورة التي لا تتجاوز عدد الآيات فيها عن 18. السورة في أكثر أقوال المفسرين سورة نزلت في المدينة، اختلف فيها المفسرون. البعض قالوا أنها فيها من مكة، نزلت بعض آياتها في مكة، والبعض قالوا بأنها في المدينة، وهذا جمهور العلماء. والذي أميل إليه بعد تلاوة السورة أنها على الأغلب في آياتها وأجوائها نزلت في المدينة. هذه السورة العظيمة اللي يلفت النظر، وهي في الجزء 28 من كتاب الله سبحانه وتعالى في الترتيب. هذه السورة موقعها في كتاب الله، وهذا ما اعتدنا عليه ونحن نتدبر السور، جاءت بعد سورة المنافقون. والقرآن العظيم خصص مساحة واسعة للحديث عن النفاق والمنافقين، وخصص سورة كاملة للحديث عن المنافقين والنفاق. ثم جاءت بعدها سورة التغابن، ثم جاءت بعد التغابن سورة الطلاق، مشكلة قضية اجتماعية. فما بين الاثنين سورة المنافقون التي تتحدث عن آفة تتعلق باعتقاد الإنسان وعلاقته بالله عز وجل، وسيأتي علينا بإذن الله، ييسر لنا الله عز وجل الوقت لنتدبر في سورة المنافقون. سورة المنافقون تتحدث عن آفة تأكل الأخضر واليابس في قلب الإنسان، فالاعتقاد سرعان ما تنعكس على علاقة الإنسان بغيره. النفاق ذكرنا هذا في أكثر من مرة، منه ما هو اعتقادي في علاقة الإنسان بالله عز وجل، فهو يقابل الإيمان ويقارب الكفر. أدنى إيمان، أدنى نفاق، وفي كفر. وهناك من النفاق ما هو اجتماعي يتعلق بالعلاقات الاجتماعية، والقرآن تطرق إليها جميعها. الشاهد الذي نريد أن نصل إليه أن هذه السورة العظيمة جاءت في النصف، في الموقع بين سورة المنافقون وبين سورة الطلاق. وآخر سورة المنافقون رب عز وجل يقول فيها، تدبروا معي في هذه الآيات العظيمة: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. أمنية غالية عزيزة لا يتمنى الإنسان حال خروجه من الدنيا إلى الآخرة أعظم منها. تتساقط كل الأمنيات، تطرح أرضاً، كل ما يلهث وراءه في الدنيا ينتهي. ساعة الاحتضار، بعد ما دخل في ساعة الاحتضار، كل ما كان يجري وراءه يسقط، كل ما كان يجري وراءه في الدنيا. تبقى أمنية واحدة فقط. ما هي الأمنية التي فيها متسع؟ رب عز وجل أعطانا كل هذا المتسع، قال وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي ذلك اليوم إذا ما أعددت العدة له. هو سيأتي إذا ما أعددت العدة له
سيدخل الإنسان في سياق هؤلاء. ماذا يقولون؟ ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب، بس شوية، ما طالب كثير هو، لأجل أي شيء ذكر أعظم الأعمال فقال فأصدق. لماذا؟ لأنها أعظم الأعمال. الصدقة تفسح للإنسان في قبره، تؤنسه. والصدقة ليست كما ذكرنا ونذكر دائما وسنأتي عليها أيضا في سورة التغابن، ليست صدقة فقط المال، صدقة بكل شيء. والعلاقة بين الصدقة والصدق علاقة وطيدة، فأنت لا يكفي فقط أن تتصدق. تدبر القرآن يفتح آفاقا للمفاهيم العظيمة. صدقك مع الله يفتح لك أبواب الصدقة، والصدقة لا تقبل من الإنسان إلا إذا كان صادقا في نيته، في قوله، في عمله. فإذا تصدق بدرهم، ذاك الدرهم ربي عز وجل رباه له وكبره ونماه. المسألة ليست كيف، والكيف الذي يحكم منطق الصدق. قال وأكن من الصالحين، هذه الأمنية الوحيدة التي بقت. تدبروا فيما بعدها. قال ربي عز وجل ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الأجل حين يحين تحكمه الثانية وليس الدقيقة، تحكمه الثانية لأنه محسوب بالثانية. الأنفاس التي تدخل وتخرج محسوبة، كم نفس يدخل في نفس هذا الإنسان وفي جوفه ويخرج. هذه نهايات سورة المنافقون. ثم تأتي سورة التغابن بأول آية فيها يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. هذا الربط بين الأول والآخر، أو آخر سورة المنافقون وأول سورة التغابن، ليبين أن من أعظم الأعمال التي تجعل الإنسان يحقق تلك الأمنية قبل فوات أوانها الصدقة والصلاح التسبيح. التسبيح من أعظم أنواع الذكر، وكل الذكر عظيم، ولكن التسبيح الذي تقدمه سورة التغابن في أولها، حيث يقول الله عز وجل يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، يجعل الإنسان ليس فقط إنسانا يقول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، وإنما إنسان يتدبر في واقع حياته فيرى أن الكون كله مسبحا لله، وها حقيقة. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. فالتسبيح الذي ابتدأت به سورة التغابن العظيمة لتؤكد أعظم زاد لنا في الرحلة التي ستحدثنا عنها التغابن، سورة التغابن، التسبيح. فيكون الإنسان ويصبح ذلك الإنسان متناغما مع منظومة التسبيح في الكون كله، ما في السماوات وما في كل شيء يسبح له. وما عاد كما ذكرت التسبيح كلمة باللسان فقط، القلب سبح قبل التفوه بها باللسان، سبح خضوعا. والتسبيح ما هو تنزيه لله عز وجل، هو تعظيم، هو تقديس لله سبحانه وتعالى، وهذا قمة التوحيد، وهذا مفهوم التوحيد. وما معنى أن أقول سبحان الله؟ أنا نزهت الله عز وجل عن كل ما لا يليق، عن الشريك، عن كل شيء. فإذا لما يدخل الإنسان تدخله السورة من بدايتها في أجواء التسبيح، وتضيف عليها في الآية وتقول له الملك، وبدأت بالملك، الملك كله لله. الإنسان لا يملك شيئا، هذه حقيقة. إن لم يدركها الآن وهو في الدنيا يتنفس، سيدركها متى؟ حين يفارق الدنيا وسيكون الوقت متأخر. إذن عليه أن يدركها. الإنسان لا يملك شيئا، أنا لا أملك شيئا. وذكرنا هذه القضية في التدبر في أكثر من سورة. الملك الحقيقي لله، أما ما نمتلكه نحن هذا ليس ملك، هذا على سبيل التجوز. نحن نقول أنا ملكت شيئا، هذا ملكي، هذا لي، وليس ملكا لي، ولا أملك أنا شيء.
ولذلك ربي عز وجل في سور وفي آيات أخرى يقول والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. لما أخرجنا سبحانه من بطون أمهاتنا لا نملك ولا نعلم، فما في ملكية حقيقية إلا لله. قال له الملك. لماذا من أول السورة قال له الملك؟ حتى يأخذ من القلب، لأن العمل الإيماني أو التصديق والتوحيد اللي تتكلم عنه السورة العظيمة سورة التغابن لا يأتي إلا حين يخرج القلب كل ما سوى الله عز وجل. يخرج كل ما سوى الله. كيف يخرج كل ما سوى الله؟ أنا أقول لا إله إلا الله. المطلوب أن أخرج من قلبي كل أحد سوى الله عز وجل، ليس بمعنى قضايا تتعلق فقط بالحب أو لا، الشعور بأن أحدا من البشر يملك شيئا لي من دون الله. له الملك، مطلق الملك في كل شيء، في الحكم، في النفس، في العمل، في الأجل، في المال، في كل شيء، في الولد، كل شيء. نحن لا نملك، وإنما الذي يملك هو الله. ثم قال سبحانه في نفس الآية قال وله الحمد. وله الحمد. الحمد على ملكه، الحمد على أنه هو المالك لكل شيء. لماذا؟ لأنه لما أنا أؤمن بالله عز وجل أنا لا أؤمن به فقط، أنا أؤمن بصفاته، أنا أؤمن بعدله، أنا أؤمن بحكمته، أنا أؤمن بمحبته بوده لخلقه وهو غني عنهم. له الحمد أن الذي يملك حياتي وأمري وأولادي وكل شيء في نفسي، كل شيء فيا وفي آخرتي، ليس أحدا سوى الله عز وجل. له الملك وله الحمد على أن له الملك. وإحنا شايفين لما الناس تملك على سبيل التجوز شيئا ماذا قد يفعل فيها الملك؟ يغيرها طبيعة البشر، ينسى بسرعة، يغفل بسرعة، فقد يقع في الظلم ممكن. ولكن ربي سبحانه وتعالى سبحانه جل في علاه جل شأنه له الملك وله الحمد. قال وهو على كل شيء قدير. في آية واحدة جمع كل الأشياء أو المعاني العظيمة التي تجعل الإنسان يخضع فيسبح لله عز وجل قلبا وقالبا، ظاهرا وباطنا، وهو على كل شيء قدير. فتعجز أمام قدرته كل المستحيلات، لا شيء مستحيل، تتلاشى المستحيلات أمام قدرته سبحانه، وما يعود في شيء اسمه مستحيل. فحين يدرك الإنسان من خلال آية واحدة أول الآية في سورة التغابن إن الملك وما في السماوات وما في الأرض والقدرة المطلقة بيد الله، هل يتوجه القلب لغير الله؟ مستحيل. من صححت الوجهة وأصبحت الوجهة عندك صحيحة، أنت تعلم لمن تتوجه، صح عملك. وإذا ما صحت الوجهة ما صح العمل. لماذا سميت التغابن؟ سورة التغابن يعني نقص، والسورة الوحيدة والكلمة الوحيدة في كتاب الله بالتغابن، نقص، بخس. لماذا تسمى التغابن؟ وطبعا رب العالمين سبحانه في السورة سيقول ذلك هو هذا معناه يوم القيامة، يوم الجمع، يوم التغابن. طيب لماذا سمى التغابن يوم الجمع يوم القيامة؟ حين يواجه الإنسان الحقيقة المرة. ما هي الحقيقة المرة؟ الناس يوم القيامة، وهو في الحقيقة ساعة الاحتضار كما ربطنا بين آخر سورة المنافقون وأول التغابن، يدركون أن ما كانوا يجرون وراءه في الدنيا لا يساوي شيئا. فلما يرى الإنسان في يوم القيامة كل ما قاله وأخبر به الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم، جنة، نار، وليست جنة وجنة، جنة ودرجات، ودرجات هائلة. وتذكرون في دورتنا عن المقربين، نسأل الله أن يجعلنا منهم، تفاوت في الدرجات لا يتخيله الإنسان.
هناك سيدرك أنه حين كان يجري وراء الدنيا إنما هو اشترى شيئا قليل القيمة معدوم القيمة بثمن عظيم. لأن ما معنى البخس والنقص في التجارة؟ أن أشتري شيئا قليل الفائدة لا يسوى شيء، لا يساوي شيئا كثيرا، أشتري بسعر عالي مبالغ فيه. أو صورة أخرى من صور التغابن أن أبيع شيئا ثمينا بسعر بخس، شيئا ثمينا أبيع بسعر بخس قليل. فهذا يوم التغابن. سيدرك الناس حينها يوم القيامة على سبيل المثال أنهم باعوا أغلى ما عندهم، الأوقات على سبيل المثال، هذا شيء غالي جدا، الوقت هذا أغلى ما تملك ولا كنوز الدنيا تعدله. ولذلك ما تمنى المحتضر شيئا إلا قال رب ارجعون، أريد لي ساعة زمن فقط. الوقت يعني لا طلب مال ولا طلب ولد ولا طلب قوة، طلب فقط الرجوع. فالزمن الذي نحن فيه هذا أغلى ما ملكنا الله إياه، لا شيء أغلى منه، لا شيء أغلى منه. ففي يوم التغابن يوم القيامة سيدرك الناس عظمة الجريمة التي ارتكبوها في حق أنفسهم حين باعوا تلك الأوقات الثمينة فيما لا يساوي شيئا. ما تمر علي ساعة كل اللي أنا قضيته أو تكلمت فيه كلام فارغ لا قيمة له، وقد تمر يوم كارثة هذه، وقد تمر سنة هذه كارثة ما بعدها كارثة. والكارثة والمصيبة الأكبر أن يمر العمر ويهدر في شيء لا يساوي عند الله شيئا. تغابن. فيغبن، يشعرون أهل النار أنهم قد خسروا أعظم شيء في التجارة، خسروا. ولذلك القرآن قلنا في مواضع أخرى يعبر عنها فيقول ذلك هو الخسران المبين. خسارة كارثية. ليست الخسارة أن تخسر بيتا ولا عملا ولا، صح تخسر تتألم، صح كل شيء يمكن أن يعوض في الدنيا. الشيء الذي لا يعوض عمرك، زمنك، ساعات اليوم والليلة، هذه لا تعوض أبدا، لن تعوض. الساعة التي تذهب لا تعوض. كيف تستغلها؟ كيف تعمل بها؟ ولذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى في الأثر روي عن أنه حتى الإنسان المحسن سيشعر بذلك الغبن، تغابن، نقص. كيف نقص؟ أنه يا ليته زاد في العمل، يا ليته زاد في القول الحسن، يا ليته زاد في تلاوة الكتاب العظيم، يا ليته زاد في الإحسان، في العطاء. تدبروا معي هذه المعاني العظيمة في أول سورة التغابن. فرب عز وجل من البداية من أول السورة أعطانا الكلمة يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. سبح، أنت جالس في مكانك، سبح بكل قلبك، بلسانك، بكل شيء. سبح لله سبحانه، لا تدع لحظة، اللحظة تعني كل شيء بالنسبة لك. سبح، يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. تدبروا معي في آخر الربط بين أولها وآخر السورة، قال إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم. تقرضوا الله قرضا حسنا، كلام عن الصدقات، أولها تسبيح وآخرها أي شيء، القرض الحسن. وما قال تقرضوا أحد، هو رب عز وجل لا نقرضه كما سنأتي عليها في نهاياتها. كيف يقرض الإنسان ربه؟ سبحانه. أنت تقرض أحدا من الناس، من البشر. رب عز وجل أسقط البشر هنا. لماذا؟ لأنك أنت لا تقرضه لأنه فلان. أنت حين تقدم القرض الحسن أنت تقدم أي شيء، أنت تقدم قرضا لله. تقرض الله تعظيم للعمل، من أعظم الأعمال. والمضاعفة قال يضاعف كم ضعف؟ ممكن ضعفين، ممكن 7، ممكن 100، ممكن 700، ممكن لا حد لها. ما الذي يجعل قرض
ضعفين وقرض لا حد له، ما أمر في قلبي من النية الصافية لله عز وجل، من الصدق مع الله سبحانه وتعالى حين يقدم الإنسان ذلك المال لغيره. قال ويغفر لكم والله شكور حليم، عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. هذا آخر السورة، وأولها يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. التسبيح الذي قلنا تكلمنا عنه ونتكلم عنه ليس مجرد كلمة، سبحان الله هي تولد في نفسي عملا صالحا متواصلا في واقع الحياة. بعض الناس، بعض المسلمين يكرس على الذكر فقط باللسان وهو عمل عظيم، فيعد، يشغل بالعد، اليوم سبحت 1000 تسبيحة، اليوم 100,000 تسبيحة. المسألة ليست مسألة عد. تجارتك مع الله عز وجل لا تبنى على كم، تجارتك مع الله تبنى على الكيف، على الأحسن. فما هو الأحسن؟ صح، اللسان لا ينبغي أن يفتر عن ذكر الله عز وجل، ولكن المطلوب من هذا التسبيح أن يولد في حياتك إيجابية. يعني كيف إيجابية؟ يجعلك إنسانا معطاء، تعطي من كل شيء، تعطي كل شيء، وتعطي على سبيل القرض، تعطي على سبيل القرض. يعني إيش تعطي على سبيل القرض؟ ولذلك هو سبحانه، تدبروا في الترابط، قال تقرض الله، لأنك إذا أنت شعرت فعلا أنك أقرضت الله ما أقرضت أحد من البشر، لن تنتظر من ذلك البشر المقابل، أليس كذلك؟ من الذي سيرد عليك قرضك؟ الله سبحانه وتعالى. فلا تنتظر المحمدة من الناس، وهذا من أعظم ما يعظم ويكبر الأعمال عند الله عز وجل. فالتسبيح، شوف الربط، عبادة التسبيح اللي هي كلمة خفيفة على اللسان، سبحان الله والحمد لله، كلمتان خفيفتان على اللسان. لماذا هما حبيبتان إلى الرحمن؟ لماذا تثقل بهما الموازين؟ لأنهما يولدان في القلب تنزيه لله سبحانه وتعالى. أنا من أقول سبحان الله، نزهت الله عن أي شيء، أن كل أعمالي التي أقوم بها ما عاد فيها أحد سوى الله سبحانه وتعالى. أعطيت، منعت، أخذت، تصدقت، فعلت، كتبت، قرأت، شربت، كل ما أفعله، خطوت خطوات، كل ما أفعله نزهت العمل عن أن يكون فيه أحد للعمل إلا الله سبحانه وتعالى، وجهت وجهي فيها لله سبحانه. فالوجهة صحت، فإذا صحت الوجهة صح العمل. ولماذا كل هذا التسبيح والتنزيه؟ تدبروا كيف يبني القرآن في القلب العمل. قال هو الذي خلقكم، هو اللي خلق. كيف ما أسبح سبحانه؟ إحنا في حياتنا اليوم اليومية ولا يشكر الله من لا يشكر الناس. إذا أحد أعطاك كأسا من الماء شكرت وكنت ممنون من عنده، وما تعرف كيف تودي. وأحيانا نقولها باللسان، والله ما أعرف كيف أودي جمايلك، أليس كذلك؟ وهذا عمل جيد أن الإنسان يشكر الناس، ولكن وأنت تشكر الناس لابد أن يبقى القلب عامرا بشكر الله سبحانه وتعالى، حامدا لأنعمه، فلا تشغله النعمة. ومن سخر الله له من البشر لكي يعطيه أو يوصل إليه تلك النعمة عن المنعم سبحانه، فيخضع قلبه له شكرا وتسبيحا. خلقكم، أوجدكم من لا شيء، ما كنتم شيء، أعطاكم، ملككم كل شيء، فما الذي يستحقه منك سبحانه وهو الغني عنك سوى التسبيح؟ ثم قال فمنكم كافر، حتى يعظم الكفر هنا. بعد كل هذا الناس ليسوا سواء، فمنكم كافر والعياذ بالله، ومنكم مؤمن. والنتيجة أنت لا تنشغل بالكافر وهذا كافر وهذا، لا، والله بما تعملون بصير.
وتدبروا في اختيار حتى الصفات هنا. قال والله بما تعملون بصير. أعمالك الله يبصرها، فلا تذهب نفسك حسرات وراء الناس أو تقدير الناس أو عدم تقديرهم. أعمالك الله يبصرها. تدبروا معي في هذا النوع من الإيمان الذي يغرسه القرآن في قلب الإنسان ليصل به إلى الإخلاص والصدق مع الله عز وجل. نحن كثير من الأحيان حتى في صنعنا للمعروف جعلنا المعروف للأسف تشوبه الشوائب، ففلان لا نقدم له معروفا لأنه لا يستحق أو ما يشكر أو ما يعرف يقدر اللي يحسن إليه. أنت أسقطت بذلك عملك دون أن تشعر. كيف أسقط عملك؟ لو عملت لله لما سألت فلان. صح تفرح بالتقدير لا بأس، ولكن لا تجعل ذلك يشغلك عن العمل، فالله بما تعملون بصير. وتمشي معايا الآيات، تركز التوحيد. هي مقصد سورة التغابن التجهيز والاستعداد ليوم التغابن، هذا اليوم الذي لا مفر منه. سيأتي أردنا أم لم نرد، سيأتي هذا اليوم. كيف تستعد له؟ قال خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. آيات تهز الفطرة والوجدان والعقل، لأن كل شيء رب العالمين يذكره في هذه الآيات العظيمة ما في أحد من البشر حتى فكر أن يدعيه. في أحد حتى فرعون قال في يوم من الأيام خلق السماوات والأرض؟ لا. أكبر العتاة والطغاة في أحد قال في يوم من الأيام خلق السماوات والأرض؟ مجرد ادعاء بس، كذبة، ولو حتى كذبة أبريل، لأنه ما في شيء اسمه كذبة أبريل. حتى هذه عجزوا عنها، لأن يعرف الناس ستضحك عليه. كيف يدعي خلق السماوات والأرض؟ سبحانه جل في علاه خلق السماوات والأرض بالحق. ولذلك حتى الملحد هو ملحد. على فكرة هاي من الأساليب هذا القرآن العظيم، يعلمك كيف تحاور حتى الملحد. ملحد خلق السماوات والأرض ما في أحد ادعاه، ورب عز وجل يؤكده وهو القادر عليه. قال خلق السماوات والأرض ولم يدعي أحد، حتى الادعاء عجزوا عنه. هذه معجزة، هذه معجزة ولفتة عظيمة من لفتات القرآن الكريم وإعجازه. خلق السماوات وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. ولماذا الكلام عن الصور وعن التصوير وعن الله سبحانه وتعالى المصور؟ صوركم في أجمل وفي أحسن تقويم. ثم قال في النهاية، نهاية الآية، قال وإليه المصير. حتى لا تنشغل بكل هذا. بعض الناس، وهذا الآن موجود في زماننا، شغل بالصورة التي صوره الله عليها عن كل شيء. أليس كذلك؟ يوم أحمر ويوم أصفر ويوم أخضر ومحتار، ما يعرف شو يسوي في الدنيا لأجل أي شيء. هو ما معنى المصور؟ الصورة، يعني ما معنى الاهتمام بالصورة؟ من الذي صورك؟ هو رب عز وجل. تدبروا في الربط. قال خلق السماوات والأرض بالحق، أما أنتم صوركم فأحسن صوركم. صورتك حسنة، أنفك كبير، فمك صغير، إيش ما كان فيك أنت جميل. تدبروا معي كيف القرآن يعطي الإنسان الثقة بالنفس، على عكس الحضارة المادية الغربية اللي حقيقة كريهة في هذه الأشياء. لماذا؟ تشعر الإنسان وخاصة الشباب اليوم، تشعره بعدم الاقتناع بشكله، تحسس الإنسان أنه قبيح. لماذا؟ لأنه لابد أن يشعر أنه قبيح، لأن إذا ما شعر أنه قبيح ماذا سيحصل؟
لن يكبر ولن يصغر ولن يغير ولن يفعل ولن يجمل. راح تخسر الحضارة المادية لو ما تخسر. الآن ملايين تصرف تنفق لأجل أي شيء؟ تكبير أنف وتصغير فم ما هذا العبث؟ ما هذا العبث؟ لماذا القرآن يعطيني هذه الآية العظيمة هنا؟ لا تهدر وقتك ولا جهدك، أنت جميل. قال فأحسن صوركم، يعطي الإنسان دفعة قوية للأمام. أنت جميل، جميل الصورة، بصرف النظر عمن يقول لك سمارك حمارك اصفراء، كل شيء فيك جميل. تدبروا القرآن كيف يخاطب الروح ويعلي من شأن النفس، لأنه أنت لما تثق في نفسك، هو الإنسان لماذا يعبث بشكله؟ في خواء، في فراغ، وفي عدم ثقة في النفس مهولة. والإعلام والحضارة المعاصرة اليوم تلعب دورا بشعا في هذا للترويج لسلعها، فتجعل الإنسان أنت الآن شكلك مو حلو، تقنعه بأنه غير جميل، إلى أن يعبث بشكله لأجل أن يصبح أجمل، والحقيقة إحنا نعرفها. قال فأحسن صوركم وإليه المصير. لماذا وإليه المصير؟ افهم أنت وين رايح، أين تذهب؟ أنت ذاهب إلى الله. تدبروا في الكلمة هنا، قال وإليه المصير. لماذا؟ لأن نحن حين ننشغل بكل هذه الترهات، أنا لا أقول الإنسان لا ينشغل بشكله، بالعكس، الجمال والنظافة، الدين والقرآن هو الذي أسس لهذه المبادئ، هذه حقيقة. ولكن الجمال الحقيقي الذي يصون للإنسان كرامته واعتزازه بنفسه وثقته بنفسه، وعدم الشعور بأنه قبيح، بقطع النظر عن المقاييس التي تضعها الحضارة الجديدة من نحافة أو رشاقة أو ما شابه. شاهد قال وإليه المصير. فإذا كان المصير إلى الله وليس إلى الناس، لماذا تشغل بالناس عن الله؟ مصيرك إلى من؟ إلى الله. والله سبحانه وتعالى هل ينظر إلى صورتك؟ الصورة هو خلقها، فلن يحاسبك عليها، ولكن سيحاسبك على كل ما أنت وظفت في حياتك لأجل أن تصير إليه، لأنك صائر إليه، وكلنا صائر إليه. ثم جاءت الآية، تدبروا في الترابط بين الآيات، تبني الآيات، تبني وتجهز، تعد الروح ليوم التغابن، لأننا لا نستعد ليوم التغابن بصورنا. أنا اليوم لما دعيت إلى حفلة أو مناسبة أو كذا أستعد، أليس كذلك؟ كيف تستعد؟ بل عند الخياط وعند اللبس وعند أم الشعر على حسب المناسبة، أليس كذلك؟ طيب يوم التغابن كيف ستستعد إليه؟ تشور شعرك؟ ماذا ستفعل يوم التغابن؟ تلبس أحسن ما عندك؟ ما عندك شيء تلبسه، إذن ماذا تفعل؟ العمل والإيمان اللي السورة مهدت له التسبيح والتوحيد، هذا الاستعداد إليه. شوفوا الفارق العظيم بين الاستعداد للقاءات الناس اللي ماخذة حياتنا وبين الاستعداد لملاقاة رب البشر. فارق شاسع له المثل الأعلى. استعدادك للقاء الناس مهما علت منزلتهم يأخذ من نفسك، يأخذ من روحك، يأخذ من وقتك، من جهدك. ومرات كثيرة إذا كان الضمير فعلا يقظ والنفس مستيقظة، بعد ما تخلص المناسبة أو في أثناء المناسبة تقول والله يمكن ما يسوى علي اللي سويته. ها حقيقة. إذا القلب يقظ والروح لا زالت، ستدرك أن كل هذا الجهد أو السعي ما كان يحتاج كل هذا. ونحن ابتلينا في هذا العصر بداء مرض اسمه التكلف في كل شيء، ومن شدة التكلف فقدت الأشياء جمالها في حياتنا، ما عاد في بساطة في حياتنا.
لا في ضيافتنا ولا حتى ضيافتنا، ما عاد في بساطة، صار في تكلف ففقدت الجمال. لماذا؟ لأن هذه الأشياء تأخذ من استعداداتي أنا ليوم التغابن. فأنت حين تستعد لأي مناسبة تحسن من شكلك ومظهرك، ولكن لله المثل الأعلى. تريد أن تستعد ليوم التغابن، حسن من قلبك وسريرتك. تدبروا كيف يحسن القرآن. قال: يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. كيف تستعد ليوم التغابن؟ ما الذي ستحسنه لأجل يوم التغابن؟ ماذا ستحسن؟ سرك وذات صدرك، لأنك هي التي ستلقى الله بها. لن تلقى الله لا بلباس ولا بماركة ولا بأي شيء، ستلقى الله بسرك الذي هو مطلع عليه. ولتدبروا القرآن كيف يبني. القرآن يبني، كيف يؤدبنا القرآن، كيف يربينا القرآن. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون. وبدأ بالسر قبل العلانية سبحانه. طهر سرك. طب كيف طهر سري؟ بعض العلماء، ابن القيم أظن، سئل أيهما أولى، البخور والعطر ولا التنظيف قبل؟ طبعا في العبادات والأعمال هو دا يتكلم، مو دا يتكلم عن المادية، لكن يصلها بالماديات. قال لا، إذا كان المحل متسخ فالنظافة أولى، ثم بعدها يأتي البخور. مو يأتي البخور على شيء غير نظيف. الشاهد أين؟ طهر سرك أولا. كيف طهر سري؟ أول تطهير للسر بالتوحيد. أعظم ما يطهر السر هو التوحيد. وبالتالي طهر سرك عن كل ما سوى الله عز وجل. خليها قناعة في ذاتك، في قلبك، في نفسك. لا أحد يملك شيئا لك إلا الله. ولذلك على فكرة كلمة بلال رضي الله عنه حين كان يصر يقول قل هو الله أحد أحد أحد، هي مو كلمة فقط هكذا، لا، هي قمة التوحيد، أن يكون الله سبحانه واحد أحد في حياتك وقلبك. فلا تتوجه بعمل إلا إله، تخلص العمل إله. أعمال القلوب التي هي الاستعانة والاستغاثة والمحبة والرجاء والتوكل، كلها أعمال عظيمة كثيرة، لا تتوجه إلا لله سبحانه وتعالى. يعلم ما تسرون وما تعلنون. قال والله عليم بذات الصدور. فإذا كان الله سبحانه وتعالى مطلع على ذات صدرك ما بداخله، كيف سيكون تجهيزك لذلك الصدر؟ شوف كم آية، 4 آيات من سورة التغابن. الجزء الأول من سورة التغابن كل الجزء على بناء التوحيد في النفس بناء قويا. لماذا؟ لأننا لا نستعد ليوم التغابن بشيء أفضل من قلب سليم، إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم لا ينفع مال ولا بنون. لا المال ينفع ولا البنون زادوا ولا نقصوا ينفعون. ولذلك الإنسان لو يتدبر في حياته هو أول من يحثون التراب عليه من؟ الأغراب ولا الأبناء؟ أبناء، أهله، عشيرته، أحبابه، اللي قد يكون أفنى العمر، كل العمر، لأجل إرضائهم. أخطأ، لأن العمر لا ينبغي أن يفنى إلا لمن أعطاه. والذي أعطاه من؟ أولادك ولا الله؟ الله. إذن صحح الوجه. ولذلك آيات سورة التغابن ستأتي إنما أموالكم وأولادكم فتنة. هاي الحقيقة.
ولذلك قلنا السورة سميت بالتغابن، ولم يذكر التغابن في موضع آخر في القرآن إلا في هذا الموضع، حتى لا يشعر الإنسان بالخسارة الشنيعة التي خسرها بعد فوات الأوان، حين يدرك أنه قد أضاع العمر أغلى ما يملك فيما لا ينبغي أن يضاع. ثم بدأت الآيات العظيمة بربط الإنسان بواقع الحال، واقع الناس، واقع البشر، واقع الأمم. قال: ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كل الأمم السابقة هذه اللي كانت قبلكم، يا قريش ويا غير قريش، ما جاءتكم من أخبارهم. ونحن لا نقول فقط على الأمم، القرآن حين يكلمني عن الأمم ومصائر الأمم علي أنا أن أتفطن إلى الأفراد ومصائر الأفراد. أين الذين ذهبوا؟ هو في أحد يذهب لغير الله؟ هذا مصداق قوله عز وجل: وإليه المصير. هل هناك أحد سمعنا بأحد منذ الخليقة، بدء الخليقة إلى أن تنتهي الحياة على هذه الأرض، يذهب عند الموت إلى أحد غير الله؟ لا. ولذلك ربي عز وجل قال: ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل، حتى يبين بشاعة الكفر، بشاعة الكفر الذي يجعل من ذلك الإنسان إنسان لا يرى الحقائق إلا بعد فوات الأوان. ما الحل؟ قال ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات. الرسل، الكتاب، البينات، لأن هذا كله سيأتي في سورة التغابن العظيمة. 18 آية فقط، 18 آية وكلها تتكلم عن هذه الحقائق وتضعني في الصورة. الرسل، الأنبياء، الكتب، جاءوا بأي شيء، ما في شيء غريب أنت ما سمعت قبل، أليس كذلك؟ الكافر ما في شيء غريب ما سمعه، كل شيء سمعه. إذن أين الإشكالية؟ سمع ولم يسمع، سمع بأذنيه ولم يسمع قلبه، ولم تسمع جوارحه فتتحرك عملا لله سبحانه وتعالى. ولذلك قال: فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. فعلا الله سبحانه وتعالى غني. لو أن الإنس والجن آمنوا وأصبحوا كلهم على أتقى قلب رجل ممن خلق لن يزيد الله ذلك في ملكه شيء سبحانه. ولو أنهم كفروا ما نقص ذلك من ملكه شيء. غني حميد سبحانه. أين الإشكالية الخطيرة التي الإنسان يوهم نفسه بها من خلال قضية الكفر؟ وهذه الآيات هي التي جعلت بعض المفسرين يقول أن هذه الآية السورة فيها آيات مكية، والحقيقة أن الأجواء مدنية، ولكن هي الكلام صح عن الذين كفروا حاضر في السور المدنية. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، والآية قال: قل بلى وربي لتبعثن سبحانه ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. قسم من الله سبحانه وتعالى. طيب، الإنسان قد يقول في بعض الأحيان إشكالية الإيمان بالبعث ربما الآن غير موجودة بين المسلمين. كل المسلمين تقريبا أو الغالبية العظمى من المسلمين يؤمنون بالبعث، أليس كذلك؟ ولكن الإشكالية اللي تضعها أمامي الآن هذه السورة العظيمة، سورة التغابن، أن الإيمان بالبعث هو ليس فقط مجرد التصديق بالقلب. تصديق بالقلب هذا جزء من الإيمان، وكان كفار قريش لا يملكونه، حتى هذه لا يملكونها. ولكن الجزء الآخر من التصديق بالبعث أني أنا أتصرف كإنسان يؤمن بالبعث والحساب والموت. بعض البشر
من المسلمين يتصرف وكأنه لن يموت أبدا في كل شيء في حياته، ويتصرف وكأنه كل الدنيا قد ملكها وأنها ستبقى له إلى الأبد، ما يفهم شيء آخر. تدبروا في الآية التي بعدها، قال فآمنوا بالله. إذن ما المطلوب؟ أن يدفع بك التصديق باليوم الآخر وبالبعث إلى الإيمان بالله فقط، ورسوله فقط، والقرآن والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. إذن هو العمل الذي يصدق الاعتقاد، الذي يصدق ما في القلب من إيمان بالله سبحانه وتعالى. ولذلك حال كثير من الناس اليوم مع الكتاب العظيم حال عجيبة. انتهى رمضان وكأن العلاقة مع الكتاب العظيم انتهت إلى رمضان المقبل، وكأنه قد ضمن أنه سيعيش إلى رمضان المقبل. وحتى لو عاش إلى رمضان المقبل كيف تكون حياتك بدون نور؟ قال والنور الذي أنزلنا، ينير لك ظلماتك، ظلمات الدرب الذي تعيش فيه. حقيقة الحياة بعيدا عن القرآن ظلمة. فلذلك لا ينبغي أن يكون إيماني وتصديقي بالبعث وبالكتاب العظيم النور الذي أنزلنا إيمان موسمي. والعجيب في علاقة بعض الناس مع القرآن، الميتر يكون صاعد على أعلى مستوى في رمضان، آخر ليلة في رمضان أو قبل الأخيرة، بعدها مباشرة ينزل إلى الصفر وما تحت الصفر. كيف يكون هذا؟ لو صح هذا الارتفاع لما كان ذلك الانخفاض. علاقتنا بالله عز وجل وإيماننا لا يكون موسميا، وعلاقة الإنسان بهذا النور الذي أنزلنا هو الذي يجعل كل أعمالك متوازنة مرضية عند الله سبحانه وتعالى. ولذلك قال سبحانه في نفس الآيات، نفس السياق، الآية 9 وصلنا لمنتصف السورة، قال يوم يجمعكم ليوم الجمع. إذن بما تعملون خبير. لماذا الآية قالت بما تعملون خبير؟ هذا الذي ستجهز له ليوم الجمع. يوم الجمع سيجمع الأولين والآخرين، سيجمع الكل على صعيد واحد، الفقير، الغني، العدو، الحبيب، الصديق، الكل يجمعكم ليوم الجمع. قال ذلك يوم التغابن. الكل، وهنا ما فرق سبحانه وتعالى، لم تأتي التفرقة تحديدا بين المؤمن والكافر. طبعا الكافر أعظم الناس خسارة يوم القيامة، يوم التغابن خسر كل شيء، أدرك أنه قد باع آخرته بثمن بخس. ونرجع ونقول أغلى ما في حياة الإنسان العمر والزمن. فانظر في البيع، لأن البخس والتغابن يكون في أي شيء، في التجارة، وإحنا في تجارة مع الله سبحانه وتعالى. فانظر أنت ماذا تبيع، أنت ماذا تبيع؟ أبيع زمني، أبيع عمري، أبيع حياتي، أبيع ساعاتي، بأي شيء. ذلك يوم التغابن. الساعة الواحدة من الزمن نحن نبيعها بأي شيء، تأخذ مقابلها ماذا؟ يعني جلسنا وعيدنا على بعض، انتهينا خلاص، يعني بس خلاص، ماذا بعد؟ الكلمة الطيبة، العمل الصالح، الإنجاز على مستوى العمل. لكن هدر الأوقات، هدر النعم، هذا يوم التغابن اللي القرآن ده يحذر من هنا. قال ذلك يوم التغابن. لماذا في خسارة؟ لأنه سيجد الإنسان نفسه قد باع أغلى ما عنده بأبخس الأثمان: الوقت، الزمن، الصحة، القوة، النعم. بعض الأشخاص قوي صحيح البدن
ومع ذلك يجلس على الكرسي ساعات لا تتحرك قدمه خطوة لخطوة في عمل الخير، وتراه يركض. الآن راح تصير مواسم الإجازات والصيف، جيد أن الإنسان يروح عن نفسه، جيد ممتاز، لا شيء في هذا، لا غبار عليه، ولكن تراه متحفزا لكل شيء يتعلق بالدنيا. وحين يأتي الأمر لهذا اليوم، يوم التغابن، ترى نفسه ثقيلة، وفعلا هو جسد ثقيل، هو لا يمثل، هو لما يقول ثقيل هو حقيقة، ثقل الجسد. لماذا يثقل الجسد؟ الروح ما خفت بذكر الله. ما الذي يخفف الروح؟ التسبيح والإيمان والتوحيد، وأن تنتفض النفس العمل. ولذلك تدبروا في الكلمة، قال ومن يؤمن بالله. هذا التجهيز الآن، هذا يوم التغابن، ماذا ستعد له؟ قال يؤمن بالله ويعمل صالحا. إذن إيمان وعمل، إيمان وعمل، والنتيجة قال يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. هل في حق هؤلاء المؤمنين هذا تغابن؟ ربح البيع، ربح البيع، بيع. وذكرنا في لقاء سابق، قلنا عن أحد التابعين لما سئل قيل له يا فلان كل شيء تنفق، كل شيء تنفق، ما تركت شيء. قال هذه الدار أنا مرتحل عنها، وتلك الدار سأبنيها وسأبقى فيها. شيل العفش، شيل عفشك، خذ معك، تزود، تزود. هذا هو اليوم. عد العدة، بيع البيعة الصحيحة، البيعة الحقيقية التي تنفعك بالفعل. ولذلك آيات سورة التغابن ستأتي علينا في نهايتها عن القرض والإنفاق، إنفاق بكل أشكاله وصوره. الإنفاق الذي يعلم المجتمع. القرآن ما يصنع مجموعات من الناس، ناس عجزة اللي هم الفقراء ينتظرون العطاء من الأغنياء وانتهينا، لا، الفقير والغني يعمل، لأنك أنت تعمل بما مكنك الله فيه، أنت تعمل بما مكنك ربي عز وجل فيه. يؤمن بالله ويعمل صالحا. ثمن لو نفكر فيه نحن حقيقة سنجد أن الثمن ليس بذلك الشيء الذي لا يمكن أن أحققه، ليس كذلك. عيد النظر، عيد النظر في الجرد في الحسابات، كم تنفق، هذا جرد حقيقي. وهذه فعلا بعض الأشخاص يساعده فعلا أن يعمل جدول. طبعا ليس هناك حدود فاصلة بين الدنيا والآخرة، إنك تنفق للدنيا وتنفق للآخرة. حتى وأنت تنفق للدنيا احتسبها عند الله عز وجل، ولكن بصدق، مو تضحك على نفسك. بعض الناس تهفو نفسه لأن ينفق آلاف لأجل نزهة أو متعة أو سفرة أو ما شابه، ولا تهفو نفسه أن ينفق عشرات في عمل خير. هذه النفس ماذا تحتاج؟ تحتاج علاج قبل يوم التغابن، تحتاج إيمان، تحتاج استيقاظ. ولذلك الآية التي جاءت بعدها قال والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. إذن عرفنا يوم التغابن، اليوم الذي نعد له العدة. ولذلك من أعظم الأشياء التي ينبغي للإنسان أن يعد العدة لها فيه، ونحن الآن واحدة من إشكالياتنا أننا لا نقدر قيمة الدقيقة التي نعيشها الآن، هذه اللحظة التي نحن فيها، هذه اللحظة التي نحن فيها قيمتها لا تقدر بثمن. وإذا أردت أن تعرف قيمتها الحقيقية انظر إلى من فارق الدنيا، ما الذي يتمناه هذه اللحظة.
لا يتمنى شيئا إلا هذه اللحظة فقط. إذن المطلوب رص جدول الأعمال، انظر ماذا قدمت لآخرتك من عمل صالح تلقى به الله عز وجل، واجعل حتى في الأعمال التي تمارس فيها حياتك اليومية من عادات، طعام أو شراب أو لقاء أو زيارة. نحن لا نقول أننا لا نتزاور ولا نعيش حياة اجتماعية، لا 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 أبدا، عش حياتك، ولكن عش حياتك لله وليس للناس، لأنك إذا عشتها للناس لا يمكن أبدا أن تكون قد عشت حياتك، مستحيل. الوجهة لابد أن تكون واحدة، وهذا معنى التوحيد. عش حياتك، زر من تريد، ولكن حين تزور زر لله. أسقط عنك هذه الشعارات الزائفة التي أتعبتنا وأشغلتنا واستنزفتنا واستنزفت أوقاتنا وأعمارنا وحياتنا. ولذلك في سورة التغابن سيأتي التحدي الكبير، الأموال والأولاد والأهل والعشيرة والناس من نحب يشكلون التحدي الأكبر في حياتنا. ليس المطلوب أبدا أنك أنت ما تحبه، بالعكس، حبك لهم يقربك إلى الله، ولكن إذا أحببتهم حبا ما أحببتهم إلا لله وأحببت الله فيهم. سورة التغابن العظيمة تجعل الإنسان حقيقة يبدأ بعملية مراجعة للنفس، وهي أعظم ما نحتاج إليه اليوم. مراجعة ونحن في منتصف العام، مراجعة لما هو آت ومراجعة لما هو قد مضى. استكثر من الأعمال واستكثر من الصالحات، وأنا مع الاستكثار أصحح الوجه لله سبحانه وتعالى، لأن الأعمال الصالحة لا تقبل بكثرتها، وإنما تقبل بما رافقها من الصدق والإخلاص لله سبحانه وتعالى.